السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا كامل بخير على خير، نتمنى فيديو يلقوكم بخير. اليوم حبيبات قلبي جبت لكم هذه التشكشوكه تاع الكيكوطه، تجي اكثر من رائعة. ان شاء الله يا رب العالمين تنال اعجابكم وتنال رضاكم. نبداو بسم الله على بركة الله في الوصفة تاعنا تاع اليوم. حبيباتي نحتاجوا 4 حبات تاع بصل، والبصل ولا الكمية تاع البصل ولا تاع التشكشوكه اللي باغي نديروها اليوم على حساب افراد العائلة. انا احتاجت هنايا 4 حبات تاع بصل خواتاتي، ورايحه ديك البصل تاعنا نقطعو كاروات. معناتها حبة البصل تاعنا نقسموها على 4 ونقعدوا نقطعوا فيها بهذه الطريقة خواتاتي. هنا يا خواتاتي من بعد اللي كملت كاع الكمية تاع البصل كما راكم تلاحظوا، راح نزيد لها مغرف تكون شوية معمره تاع الملح، راح نزيد لها مغرف تاع الحسن البنات، وهذا الحسن راح يزيد لنا البصل تاعنا بنه على بنه، وراح يخليه يزيد يتكرمل. راكم عارفين البصل الحلو ونزيدوا له هذاك المغرف تاع الحسن يجي اكثر من رائع. ان شاء الله غير تجربوا حبيباتي وينال اعجابكم. على بالي بلي راح كما قال لك يجي مشخشخ بالبنه، سيوها البنات. ومن بعد نزيدوا شوية تاع الحرور البنات، اللي ما عندهاش الحسن دير مغرف تاع سكر. نزيدوا قلت لكم حبيباتي شوية تاع الحرور، ونزيدوا تابل الفرماج. حبيباتي شوفوا اللي ما تعرفش تابل الفرماج هذا هو، بزاف هدرت عليه هذا تابل الفرماج، وكاين بزاف شيرات اللي ما عرفوش تابل الفرماج يجي هذا هو la couleur تاعو. صاي خواتاتي en cas بغيتو تشرو باش ما تبحلكمش، هذيك هي la couleur تاعو، يجي la couleur تاعو عفوا حبيباتي كي شغل خضراء. صاي خواتاتي هنايا بلعت غير دقيقة ولا زوج على البصل تاعي كي حطيته فوق النار، من بعد اللي درت له الزيت، ومن بعد نقعد نخلط فيه مع هذوك les épices كاع اللي درتهم، ونجيب 2 حبات تاع طوماطيس كما راكم تلاحظوا خواتاتي، فاني قطعتهم كاروات، طوماطيس ثاني يكونوا متوسطين ماشي متوسطين شوية كبار البنات، ونزيد ملعقة تاع طماطم مصبره ما تكونش معمره بزاف. ندخل ثاني هذاك البصل مع طماطم مصبره والطوماطيس تاعنا تاع الحبة، ونخلطوا الكل غاية كما راكم تلاحظوا هكا. ما نديرو لا ما لا والو خواتاتي، فهمتوا؟ لاخاطش البصل غادي يطلق الماء تاعو، طوماطيس فيها الماء، تما هذا التشكشوكه تاعنا غادي طيب غير في الماء. هنايا نبلعوا الكيكوطه تاعنا، نقصوا à petit feu خواتاتي، وخلوها طيب على غرض غرضها. شوفوا 20 دقيقة ربع ساعة تكون طيبت لكم التشكشوكه تاعكم، غادي تطلق هذيك العصاره تاعها، هذيك العصاره تاعها هي اللي من بعد نسحقوها. صاي خواتاتي شوفوا خليتها هنايا طيب، ومن جهة واحدة اخرى راح نجيب حبات تاع البطاطا اللي راح نقليهم ثانيك على جهة. شوفوا هنايا احتاجت هنايا 4 حبات متوسطين ولا ملاح البنات، رايحين ثانيك نقطعوهم كاروات بهذه الطريقة. شوفوا حبيباتي، نقول اي وحده دخلت قناتي جديدة واول مرة راهي تشوف في قناتي، نقول حبيبتي مرحبا بك عندي، وان شاء الله يا رب العالمين وصفاتي ينالوا اعجابكم ويكونوا عند حسن ظنكم. نقول لكم الدار داركم وراهي اختكم هنايا معاكم، ما تنساونيش غير بالاشتراك حبيبات قلبي وبال j'aime، تفعيل زر الجرس يصلكم كل ما هو جديدي، وال partage حبيبات قلبي، سواء راني نقول مشتركاتي القدم ولا مشتركات تاوعي جدد. نقول لكم اهلا وسهلا، وشكرا شكرا شكرا حبيبات قلبي على الدعم، ربي يحفظكم. هنايا نجيبوا ديك البطاطا تاعنا من بعد اللي قطعناها كاع كاروات، ورايحين نقلوها في الزيت، اكيد يكون حامي. ومن بعد كيقيسوا البنات البطاطا تاعنا نقصوا على الزيت تاعنا باش طيب لنا كما قال لك على حبه، وما تجيش ما تحمارش بالخف، ومن بعد تقعد خضراء من الداخل. صاي حبيبات قلبي. من جهة واحدة اخرى نجيبوا حبه تاع البيض كما راكم تلاحظوا، ندير معها شوية تاع crème fraîche البنات. هذه الخطوة اختيارية، بغيتو ديروها ديروها، ما بغيتوش ديروها تنجموا تستغنوا عليها، تنجموا تخدموا غير بالبيض. صاي خواتاتي انا درت شوية كريم تاع fraîche وحبه تاع البيض، ندير شوية هكا تاع الملح هكا خواتاتي، ومن بعد نضربها بلا ما شت التشكشوكه تاعي. هنايا من بعد اللي حليت على التشكشوكه تاعي كما راكم تلاحظوا البنات، شوفوا لي عطاتني طلقت لي ديك العصاره تاعها يا البنات، إيه هكا وحدها إيه بالبصل الطوماطيس وتاكلوها تجي روعه يا البنات، قادر تزيدوا لها غير البيض وتاكلوها ثانيك البنات تجي ما شاء الله. هنايا شوفوا راني نقلي في البطاطا تاعي من بعد اللي نقلعها، رايحة نزيدها فوق هذيك البصل والطوماطيس تاعنا هكا، وراح نخلط اكيد كل شيء مع بعض هكا. قلت لكم تنجموا تاكلوا ثاني هكا، تزيدوا لها البطاطا وتاكلوها اي هكا، تنجموا تزيدوا لها غير حبات تاع بيض، ولا ديروا كما درت انا شوية crème fraîche وشوية وحبه تاع بيض هكا خواتاتي. يا الله استغفرك واتوب اليك. نجيبوا ديك حبه البيض كما كنتم تلاحظوا اللي خلطناها مع ال crème fraîche، درت لها شوية تاع الملح ورايحه نحطها من الفوق هكا خواتاتي. واكيد باش تزيد البنه على البنه راح نزيد نبشر لها شوية تاع الفرماج. البنات ما كانش عندكم، كان عندكم داك ال fromage portion زيدوا قيسوا حبات، ولا تنجموا تستغنوا ثاني على ال fromage. déjà رانا دايرين نص مغرف تاع ولا ملعقة غير مملوءة تاع داك تابل الفرماج، هذاك ثاني يعطي البنه تاع ال fromage. صاي خواتاتي، هنايا نعاود نبلع عليها قد ما كيما نقولوا حنا يتجانسوا دوك المقادير وتنشف شوية. راح نشوفوها هنايا حبيبه قلبي في شكلها النهائي. ان شاء الله يا رب العالمين تنال اعجابكم وتنال رضاكم. نقول لكم حبيباتي يسيوها، والله ما راكم رايحين تندموا، راكم عارفين رانا في الصيف وراه جاي الصيف، كيما قلت رانا في الصيف ماشي جاي الصيف، راه الحمان هذا ما يليقنا. شوفوا حبيباتي كي جات بتشخشخه من الداخل. ان شاء الله كنت خفيفة ظريفة على قلوبكم وصلت معايا لاخر الفيديو. قول حبيبتي ما تنسيش تصلي على النبي محمد عليه الصلاة والسلام في les commentaires. نقول لكم شكرا حبيبات قلبي على دعمكم، وربي يحفظكم، ربي يخليكم ليا. مع السلامة، الى فيديو اخر.